ذئاب بشرية تحمل هراوة، ألا تعلمون أن شأنكم يتهاوى؟ أصيح في وجهك أنني سلمي وأنت تكشر كالذئب يا ابن آوى، وأطالب مرة أخرى بالسلم وأبتسم لك بكل لطف وشقاوة، تعيدها مرة أخرى وتضربني، تضطهدوننا وتطلبون منا الإتاوة. شك مساستنا كل ثروة وهرب الشاكب وترك لنا الهراوة، والجنوب ثار في وجهكم وقلتم أنهم شرذمة ورواوة، وانتفض الأحرار في الشوارع حاملين الشعارات والأعلام، فرويدا أخي فقد فك قيدي وأصبح صمتي غضبا كلاما، جبن منكم أن تعتذروا لنا وخبث أن تحللوا الحرام، والنهار في قمة الانهيار تلفق عنا الأكاذيب الضمام، جزائر الجنوب والشمال الجزائر واحدة أنتم الساحرام.